في حالة ألم الكتف بأوضاع معينة، مثل رفع الذراع فوق رأسك أو مدها للخلف، سواء كان الألم خفيف ومستمر أو حاد وعميق، أو تشعر بفرقعة وطحن عند تحريكه، أو إذا شعرت بأن عظمة كتفك ستخرج من مكانها. هذه هي أعراض تمزق الغضروف الداخلي في مفصل الكتف، ويجب علاج الحالة بأسرع وقت قبل أن تسبب مضاعفات مزمنة وتقلل من قدرتك على استخدام ذراعك وكتفك. بهذه الحلقة حنتعلم تمارين مجربة ومضمونة مصممة بايوميكانيكيا لعلاج تمزق غضروف الكتف وبسرعة بإذن الله تعالى. بسرعة اضغط على زر الاشتراك لو لسه ما اشتركت. أنا الدكتور فارس ويلا نبدأ. الكتف مفصل معقد جدا من ناحية التركيب، فهو يتكون من رأس كروي عند عظم العضد، وتجويف ضحل عند لوح الكتف يسمى التجويف الحقاني أو جلينويد فوسا، ولكنه صغير للغاية ولا يغطي إلا ثلث كرة رأس العضد. لهذا السبب يوجد غضروف لدن معروف باسم الرباط الحقاني أو جلينويد لابرم، عبارة عن غضروف ليفي ملتصق حول حافة التجويف الحقاني في لوح الكتف، يسمح بالحركة وبنفس الوقت يعمل على تعميق تجويف المفصل بمقدار 2 إلى 5 ملم، وله تأثير شفط ليمنع كرة رأس العضد من الانزلاق للخارج، ويتصل بالأعلى مع وتر الرأس الطويل لعضلة العضد بايسبس براكياي لزيادة التثبيت. تمزق هذا الغضروف يسمى لابرال تير. الأكثر شيوعاً هو تمزق الجزء العلوي عند اتصال وتر العضلة، وتسمى الحالة هنا سلاب إنجري. يمكن أن يتلف أو يتمزق الغضروف بعدة طرق مختلفة، مثل الصدمة المباشرة أو السقوط على الذراع أو رفع الأوزان الثقيلة أو الإفراط في الاستخدام مع النشاط المتكرر، خاصة حركات الرمي وترجيع الذراع للخلف، مما يجعل تحريك ذراعك أمر صعب ومؤلم. الآن حأشرح اختبار منزلي بسيط يمكنك عمله الآن للتأكد إذا كنت تعاني من تمزق غضروف الكتف. هذا الاختبار يسمى أوبراينز تيست. وضعية الاختبار: قف باستقامة وأمسك وزن أو دمبلز بحدود 2 إلى 5 كيلو بكلتا يديك، ومد الذراعين باستقامة أمامك بزاوية 90 درجة، والصقهما ببعض بهذا الشكل. تأكد من أن راحة اليدين متجهة للأعلى. للقيام بالاختبار، دور اليدين للداخل بهذه الطريقة بقدر ما تستطيع. إذا شعرت بالألم في الكتف في هذه المرحلة، فعلى الأغلب أنت تعاني من تمزق غضروف الكتف. بإمكانك مقارنة النتائج بين كتفك المصاب والكتف السليم. عدم القدرة على حمل الوزن أو الشعور بالألم يدل على أن الاختبار إيجابي. إذا تركت الحالة دون علاج، فقد تزيد درجة التمزق، حيث أنه يوجد 4 درجات للحالة. كلما تقدمت درجة التمزق ستحد من قدرتك على استخدام ذراعك وكتفك، وتؤدي إلى مشاكل أكثر خطورة مثل تجمد المفصل. التمارين التالية تمارين علاجية مصممة بعناية لعلاج الحالة من الأسهل إلى الأصعب. كل ما عليك فعله هو الاستمرار في ممارسة التمارين حتى تحصل على النتائج المرغوبة. التمرين الأول: الكتف البندول. تحريك المفصل هو المرحلة الأولى في التأهيل. نقوم بتوسيع المدى الحساس في مفصل الكتف لتخفيف الألم. وضعية التمرين: أمسك دمبلز خفيف بيدك المصابة، منحني للأمام، وأمسك ظهر الكرسي بيدك السليمة مع ترك فراغ في المنتصف بهذا الشكل. اترك الذراع المصابة تتدلى أمامك بهذا الشكل. للقيام بالتمرين، حرك الذراع بشكل دائري حر مثل بندول الساعة بهذه الطريقة. ستشعر براحة أثناء أداء الحركة. استمر بالتحريك لمدة 2 دقيقة، وكرر التمرين عدة مرات في اليوم. التمرين الثاني: دوران الكتف ذاتي الطول. التمرين ذاتي الطول مفيد جدا لإعادة تأهيل عضلات الكف المدورة للكتف. وضعية التمرين: سوف نستخدم مطاط المقاومة لأداء التمرين. اربط أحد الأطراف بجسم ثابت، وأمسك الطرف الآخر
في يدك الغير مقابلة لمركز تثبيت المطاط بهذا الشكل. اتخذ وضعية الذراع بحيث يكون المرفق بزاوية 90 درجة والإبهام للأعلى، والذراع مثبتة على طرف الجذع، والأكتاف مسترخية بهذا الشكل. للقيام بالتمرين، ثبت الذراع وخذ خطوتين للجانب بحيث تتحرك بعيدا عن مركز تثبيت المطاط بهذه الطريقة. احرص على ثبات الذراع، وإلا فلن تحصل على فائدة التمرين. كرر الحركة 10 إلى 15 مرة ب3 مجموعات متتالية، تفصلها دقيقة راحة. التمرين الثالث، التجديف الجاف. هدف هذا التمرين تقوية عضلات الكف المدورة. وضعية التمرين: اجلس ومد الرجلين على الأرض. لف مطاط التمرين من خلف الأقدام، وأمسك طرفي المطاط بيديك بهذا الشكل. للقيام بالتمرين، اسحب المطاط بحركة سحب المرفقين من جانب الجذع لوراء الظهر بهذه الطريقة. ستشعر بشد جيد في لوحي الأكتاف. كرر الحركة 10 إلى 15 مرة ل3 مجموعات متتالية، تفصلها دقيقة راحة. التمرين الرابع، النصف دائرة. هدف هذا التمرين تقوية عضلات الكتف والذراع. وضعية التمرين: استلقي على ظهرك، أمسك دمبلز مناسب لك باليد المصابة. راحة اليد متجهة للجذع بهذا الشكل. للقيام بالتمرين بدون تدوير اليد، ارفع الدمبلز من مفصل الكتف لوراء الرأس ببطء حتى تكمل نصف دائرة بدون أن تلمس الأرض، وعد لنقطة البداية. كرر التمرين 10 إلى 15 مرة، 3 مجموعات متتالية، تفصلها دقيقة راحة. التمرين الخامس، بوش أبس. هدف هذا التمرين تقوية العضلات لتناسب وزن الجسم. وضعية التمرين: اتخذ وضعية البوش أبس على الركب، اليدين تحت الأكتاف والمرفقين مستقيمة بهذا الشكل. للقيام بالتمرين، احني المرفقين حتى تنزل الأكتاف لنفس مستوى المرفقين، مع إبقاء المرفقين قريبة من الجذع. ثم عد لنقطة البداية، وأكمل حتى يرتفع ظهرك للأعلى من بين لوحي الكتفين قدر الإمكان بهذه الطريقة. تأكد من قيامك بالتمرين بهذه الطريقة بالضبط لكي تجني فائدة التمرين. كرر الحركة 10 إلى 15 مرة، 3 مجموعات متتالية، تفصلها دقيقة راحة. وهذا كل شيء. هذه التمارين هي كل ما تحتاجه لعلاج تمزق غضروف الكتف. داوم على ممارسة هذه التمارين مرة في اليوم لمدة 6 أسابيع على الأقل، وسوف أضمن لك التخلص من الأعراض بإذن الله تعالى. وفي الختام، لا تنسى تشاركنا تجربتك مع التمارين في التعليقات، وأسأل الله لنا ولكم دوام الصحة والعافية. شكرا لك لمتابعة قناة سكون ميد. هذه القناة ليست ممولة من أي جهة، لذلك نقدم لك الحقائق كاملة والتجارب العملية بدون أي انحياز. هذا العمل مكلف جدا، دعمك المادي لنا ولو بالقليل مأجور، لأنك تساهم باستمرار هذا العطاء بشكل مجاني. أدعوك بالانتساب بالقناة لدعمنا شهريا، أو التبرع مرة واحدة من خلال زر الشكر. معكم الدكتور فارس، وأراكم بالحلقة القادمة إن شاء الله. واعتني بجسمك لأن روحك تسكن فيه.